السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، طلاب المسار الصحي والسنة التحضيرية ماس 110 ماس 112 يا جماعة على نفس المنهج إن شاء الله. هنحل مع بعض الإكزام التاني. نشوف معاك الأول سؤال بيقول لي أوجد ليميت دالة زي هيك تربيع 16 على إكس ناقص 4 لما إكس تقرب من 4 يا جماعة. طبعا عوض عن مباشر هيجي لك هنا 4 تربيع ب16، 16 ناقص 16 يا جماعة بصفر، وأربعة ناقص أربعة برضه بصفر، يعني حالة عدم التعيين صفر على صفر. في الحالة دي أنا بعمل إيه؟ بحلل البسط، بشوف أي طريقة أخلص منها من عدم التعيين. منها مثلا إن أنا أحلل أو إن أنا أضرب في المرافق. مثلا دي حالة من الحالات يا جماعة مثلا، أو التحليل. لما أحلل دي هتبقى إكس ناقص أربعة، طبعا جذر صفر بأربعة، وإكس زائد أربعة مقسوم كله على إكس ناقص أربعة. هنختصر دي راحت مع دي خلاص. يبقى الليميت يا جماعة إكس زائد أربعة، بس عوض كده بأربعة مكان دي، أربعة زائد أربعة يدينا كام؟ يدينا تمانية. ده الحل الصحيح. السؤال التاني يا شباب، ليميت اتنين إكس تربيع ناقص إكس على إكس، لو عوضنا برضه بصفر يبقى صفر ناقص صفر بصفر بصفر على صفر يا جماعة، برضه حل علامة التعيين. هنا باخد مشترك من البسط، هيبقى ليميت إكس عندك يا جماعة بس أهي إكس، هيتبقى لك هنا اتنين إكس ناقص كام؟ ناقص واحد، مقسومة كلها على إكس. هنطير إكس مع إكس يا شباب، عوض بس هنا مكان الإكس بصفر، اتنين في صفر بصفر ناقص واحد يدينا إيه؟ سالب واحد. اختار سالب واحد. الفيرتيكال يا جماعة اسيمبتوت دايما بناخده من المقام. عندك حاجتين، فيرتيكال اسيمبتوت والهوريزونتال اسيمبتوت. الفيرتيكال هو الإكس، أعرفها كده دايما، فيرتيكال يبقى إكس، هوريزونتال يعني واي. طب يجيب الفيرتيكال منين؟ من المقام. اللي يخلي المقام يا جماعة بصفر، خلي بالك دي اللي عاملة إزاي؟ إكس زائد اتنين مقسومة، هبسط يا جماعة ده أحللها تبقى إكس ناقص اتنين وإكس زائد اتنين. اوعى تقول لي هنا الإكس بتساوي سالب اتنين وموجب اتنين في الحالة دي، لأ خلي بالك في ده هيروح مع ده هيتحذف، عندك في جزء هيتحذف اللي هو ده يا شباب. يعني في الآخر تبقى عبارة عن إيه الدالة؟ عبارة عن واحد على إكس ناقص اتنين بس. اللي يخلي المقام بصفر لو إكس بتساوي موجب اتنين. طب بالنسبة لإكس يبقى سالب اتنين دي بتساوي إيه؟ تروح فين؟ دي عبارة عن فجوة. لو أنا برسم الدالة يا شباب مثلا، عند إكس أهي مثلا بتساوي هنا اتنين أهي، الدالة عاملة كده وعاملة كده. عندي رقم إكس بتساوي يا جماعة سالب اتنين مثلا، تكون هنا كده سالب اتنين مثلا، هتلاقي فيه فجوة، تيجي نرسم ونكمل كده بس. دي الفكرة كده بس. الدالة هنا عندها فجوة، ولكن الفيرتيكال اسيمبتوت عند إكس بتساوي كام؟ اتنين. خدها قاعدة نهائية، اللي يتحذف فجوة، اللي ما يتحذف فيرتيكال اسيمبتوت. يبقى اختار هنا إيه؟ إكس بتساوي موجب اتنين بس. الابسوليوت فاليو يا شباب، ليميت absolute value قال لي اكس تقرب من ايه؟ من خمسة ناحية اليمين. عارفين طبعا الابسوليوت فاليو يا جماعة الاكس لها قيمتين، اما تساوي موجب اكس او سالب اكس لما اكس اكبر من او يساوي صفر. لكن هنا لما اكس اقل من كام يا جماعة؟ صفر. طب هنا يا شباب قال لي لما اكس تقرب من خمسة ناحية اليمين، يعني المقدار ده هيساوي موجب اكس زائد ناقص خمسة، هيطلع كده اكس ناقص خمسة مقسوم على اكس ناقص خمسة يا جماعة، نروح مع بعض يدينا واحد صحيح، يدينا هنا الواحد. طب لو كانت من سالب تقرب من الخمسة ناحية اليسار، كده في حالة هنحط دي مكان دي سالب، هتبقى في الحالة دي هنا كده سالب، ويروح مع ده يدينا سالب واحد في الحالة دي. تمام كده يا شباب؟ وهنا الحل الصحيح موجب واحد. The function if x بتساوي كام يا شباب is continuous everywhere if k بتساوي واحد لما x تقرب من كام؟ طبعا x عندنا تقرب من واحد. تمام يا شباب؟ اتفقنا طالما هي continuous يبقى النهاية اليمنى بتساوي النهاية يا شباب اليسرى. هعوض بس مكان اكس بواحد هنا وهنا واساويهم ببعض. حط هنا اكس بواحد كده، أصبحت كي زائد سبعة في واحد بسبعة، هتساوي النهاية اليمنى اللي هي واحد ناقص خمسة. حط اكس يبقى واحد يا جماعة بخمسة كي. أجمع الكي كله مع بعض، هات الكي هنا أصبحت ستة كي. هات السبعة هنا يا شباب بالسالب طبعا، واحد ناقص سبعة بسالب ستة، أما أقسم على الستة الكي بتساوي سالب واحد. معنى كده إيه؟ الدالة متصلة
عند إكس بتساوي واحد بشرط الكي بتساوي سالب واحد. طب هو قال لي سالب واحد يا جماعة، موجب واحد هنا، إذا إجابته إيه؟ خاطئة، اختار فرص. ليميت 2 ناقص إكس على إكس ناقص 4 لما إكس تقرب من كام يا جماعة؟ من 4. السؤال ده أنا بحله بأكتر من طريقة يا شباب. هنحله أول بطريقة الجبرية الأول بسيطة، هقسمه ليميت 2 ناقص إكس الأول ضرب ليميت 1 على إكس ناقص 4 من خواص مين؟ النهايات. إكس رايحة ل4 يمين، إكس يا جماعة رايحة ل4 هنا ما هتفرق يمين وشمال. عوضنا كده 2 ناقص 4 يدينا كام؟ 2 ناقص 4 يدينا سالب 2. ركز بس معايا في الحتة دي، السالب دي يا جماعة لها تأثير بعدين. طب هنا يا شباب طبعا إكس أكبر من بتقرب من 4 ناحية اليمين، معناها إيه؟ إن كل القيم ده يا جماعة إكس ده أكبر من 4، يعني إكس ناقص 4 هتدينا في الآخر رقم موجب. رقم إيه يا شباب؟ موجب. طبعا ده بتساوي موجب من النهاية أو سالب من النهاية على حسب. إن طبعا 4 ناقص 4 بصفر، 1 على صفر بما لا نهاية أو بسالب ما لا نهاية يا شباب. طب أعرف إزاي موجب أو سالب؟ وشوف هنا إكس تقرب من الأربعة من ناحية اليمين يا جماعة. الأربعة خد على هيك بتقرب كده من ناحية اليمين، القيم دي كلها أكبر من 4. أي رقم أكبر من 4 ناقص 4 يدينا موجب، صح؟ إذا دي ما لا نهاية يا شباب موجبة، يبقى سالب 2 ضرب موجب ما لا نهاية هيديني سالب ما لا نهاية يا شباب. هنا حل سالب ما لا نهاية. تمام كده؟ دي الطريقة الأولى. الطريقة التانية إن شاء الله بحلها في مثال تاني بإذن الله عشان نعرف كل الطرق. بيقول لي هنا as shown in the figure below إن هي لما إكس تقرب من 2 من ناحية اليسار. 2 يا جماعة فين؟ 2 أهي، طبعا من ناحية اليسار كده ال2 كده يا شباب. بقى شوف اللي تحت دي رايحة فين؟ رايحة عند موجب سالب 1، رايحة عند سالب 1. تمام كده، أختار سالب 1. نهاية إكس تربيع تكعيب ناقص 5 إكس على إكس تربيع زائد 2 إكس ناقص 6 لما إكس يا جماعة تقرب من النهاية. لما تقرب من النهاية بشوف الدرجة يا شباب، بشوف الدرجة. هنا درجة البسط أكبر من المقام، وأنت مغمض تعملها يا جماعة إيه؟ عوض بس في كده موجب ما لا نهاية على طول، موجب ما لا نهاية. ليه؟ لو حط ما لا نهاية أس ما لا نهاية أس 3 بموجب إيه؟ ما لا نهاية. تمام كده؟ لو كان درجة البسط أقل يا جماعة حط صفر من غير ما تفكر في السؤال بصفر. لو درجة البسط زي المقام بالظبط نعمل إيه؟ في الحالة دي بناخد المعامل اللي فوق على المعامل اللي تحت، أكبر واحد أكبر أس. طبعا هنا لو حبينا نجيبها بالتفصيل هقسم على إكس تربيع إكس في المقام أكبر أس، يعني هتبقى إكس تكعيب مقسومة على إكس تربيع ناقص 5 إكس على إكس تربيع. لو حابين نجيبها بالتفصيل يعني معانا إكس تربيع على إكس تربيع ناقص 2 إكس على إكس تربيع ناقص 6 على إكس تربيع. طبعا يا جماعة هتساوي برضه ليميت الأولى دي بواحد دي بإكس ناقص 5 على إكس، هنا 1 ناقص 2 على إكس ناقص 6 على إكس تربيع يا جماعة. طبعا كل شيء مقسوم على إكس ده بصفر، ده صفر وده صفر. اللي يهمني بس يا جماعة دول كده مع بعض، دول بس كده الاتنين. دي ما لا نهاية مقسومة على كام؟ على 1 هتساوي في الآخر ما لا نهاية. طب بعمل الحاجة كلها يا جماعة ليه؟ ليه بعمل ده كله؟ عشان ممكن تطلع بالسالب، لو دي طلعت سالب يبقى هتأثر على اللي فوق تخليها سالب ما لا نهاية. تمام كده؟ فالأفضل في الحالة إن يكون البسط أكبر من المقام إن أنا أقسم على إكس أكبر واحدة في المقام، أكبر درجة في المقام. هنا لما إكس قرب من 4 يا شباب لو عوضنا هيطلع 16 ناقص 16 بصفر، و4 يطلع إيه يا جماعة برضه بصفر. طيب دي في الآخر هيطلع صفر علامة التعيين. طب قول لي هل بتساوي ليميت إكس ناقص 4؟ هل دي يا جماعة تساوي دي ولا لأ؟ طبعا لما أفك دي الأولانية هتبقى إكس ناقص 4 في إكس زائد 4 مقسومة على إكس ناقص 4، صح؟ ودي تروح مع دي في الآخر هتساوي برضه ليميت إكس زائد كام؟ 4 اللي هي اللي في اليمين يبقى إجابة صحيحة، أختار ترو. سؤال 10 ليميت إي أس إكس لما إكس تقرب من سالب منها. لازم يا جماعة أكون عارف شكل رسمة الإي أس إكس بكام، ده الأسية دي عاملة زي الإي أس إكس
بالمنظر ده كده، ركز معايا كده. هنا عند النقطة دي كام؟ صفر وواحد. طيب ما يهم الفكرة دي، المهم لما تقرب إكس يا جماعة من سالب ما لا نهاية كده، ده اللي بتقرب من مين؟ من الصفر، صح؟ لكن لو رايح على الموجب ما لا نهاية، ده اللي رايح على الموجب ما لا نهاية فوق. في الحالة دي يعني السؤال ده سالب ما لا نهاية يا جماعة، سالب ما لا نهاية هنا، يبقى ده اللي بتقرب من كام؟ من الصفر. طبعا ده بالنسبة لها الواي بتساوي صفر أو محور إكس اللي هو الهوريزونتال إيه؟ السيمبل، بختار الصفر. سؤال 11، الهوريزونتال يا جماعة اسيمبتوت للدرجة دي. طيب ازاي بجيب؟ عرفنا الأول بجيب الفيرتيكال ابروت ازاي؟ من اللي هو من المقام، المقام هو بصفر، لكن الهوريزونتال بشوف درجة البسط والمكان يا جماعة، درجة هنا التانية ودرجة يا جماعة التانية، آخد المعامل هنا بواحد والمعامل هنا بواحد، أقسمهم على بعض، واحد على واحد يدينا واحد. بس خلي بالك أي هوريزونتال يبقى واي بتساوي، الواي بتساوي إيه؟ واحد. تمام كده؟ أي فيرتيكال إكس بتساوي، أي هوريزونتال واي بتساوي. طيب اللي بعده ليميت تان ماينس 1 يا جماعة إكس، لازم أكون عارف برضه كمان شكل رسمة التان ماينس 1 عاملة إزاي. كده يا جماعة طبعا هنا من باي على 2، هنا سالب باي على 2. تمام كده يا شباب، الرسمة بتكون كالآتي عاملة كده، مع قوس مين يا شباب دي؟ مع قوس التان إكس أهي. طب قول لي إيه السؤال؟ ارسم صح تحل صح. حين لما نقرب من سالب ما لا نهاية، يعني كده يا جماعة سالب ما لا نهاية كده، رايحة فين الدالة؟ رايحة سالب باي على 2، يعني بتقرب من سالب باي على 2. واضح يا جماعة؟ أختار سالب باي على 2. The function f(x) بتساوي sin minus 1x is continuous from the left at x بتساوي سالب واحد. هل يا جماعة ده صح؟ طيب الساين ماينس 1 دي x، المكان عندك من كام لكام يا شباب؟ عندك من سالب واحد إلى موجب واحد، صح كده يا شباب؟ يعني هل ينفع تاخد قيمة أقل من سالب واحد؟ طبعا لا. طب وقول لي يا جماعة هنا من ذا ليفت at the left، لما نقرب من left أصلا دالة غير معرفة من ناحية اليسار، إذا النهاية أصلا غير موجودة يا جماعة، النهاية هنا غير موجودة، يبقى كلامه إيه؟ كلامه خاطئ. سؤال 14، ليميت جذر إكس زائد 9 على إكس. لو عوضنا يا جماعة بصفر هتبقى دي جذر 9 ب3 ناقصها بصفر على صفر، أحلل العلامة بتاعنا يا جماعة. هنا بعمل إيه؟ هنا بضرب في المرافق الكونجكشن، أضرب في مرافق البسط اللي هو مين؟ قلنا هنا ضرب جذر إكس زائد 9، المرافق هو نفسه بس غير الإشارة بس دي يا جماعة، زائد 3، هو نفسه تحت طبعا، إكس زائد 9 زائد 3. لما أضرب هنا في المرافق بنطير الجذر مع الجذر راح مع بعض، تبقى إكس زائد 9، واضرب 3 في 3 بكام؟ ب9، بينهم إشارة سالبة كمان، والمقام زي ما هو إكس زائد 9 زائد 3. طبعا ده كله مضروب في مين؟ مضروب في إكس. طيب تلاحظ عندك كده 9 و6 راحوا مع بعض، أصبح البسط إكس، إكس مع إكس راحت يا جماعة، عوض كده مباشر في المقام عندك، يبقى واحد على جذر هنا حط إكس بصفر، يبقى جذر 9 زائد بره يا جماعة 3، يعني واحد على 3 زائد كام؟ 3 تساوي 1 على 6. اختار سويس. سؤال يا جماعة صح وخطأ، بيقول لي هل ليميت إكس ضرب 1 على إكس، بيقول لي لا تساوي ليميت إكس مضروبة في ليميت 1 على إكس من ناحية اليمين، إكس قرب من الصفر ناحية اليمين. طب نجيب كل واحدة لوحدها يا جماعة كده، الأولى مثلا دي لما أجي أجيبها هتلاقي إكس روح مع إكس خلاص راحوا مع بعض، يعني دي هتساوي كام؟ ليميت ده هنا واحد، ليميت عدد ثابت لأي قيمة، أي قيمة عندك القيمة نفسها، لما أقول لك هنا ليميت مثلا ليميت هنا سي، والإكس رايحة لمين؟ أي شيء، المهم دي عدد ثابت هتساوي سي. طب هنا الليميت يا جماعة واحد، ده بواحد، يبقى الطرف الشمال ده بواحد، طب الطرف اليمين لو حبيت تعوض يا جماعة هنا دي هديك صفر، عوض بصفر هنا ادينا زيرو يا جماعة، زيرو. طب دي بالنسبة لدي تجيلك ازاي؟ من الرسمة اهي، لما تقرب من الصفر من الناحية اليمين كده يا شباب رايح لسالب الموجب ما لا نهاية، الموجب ما لا نهاية.
تمام. يبقى دي عبارة عن صفر ضرب ما لا نهاية يا شباب، هيدينا صفر. يبقى الطرف الشمال واحد والطرف اليمين بصفر. طبعا يا جماعة ما بتساويش بعض، هيبقى دي عبارة إيه صحيحة ولا لا تساوي؟ إذا العبارة صحيحة. ليميت 8 إكس ناقص 7 على 4 إكس ناقص واحد. طبعا إكس قرب من يا جماعة ما لا نهاية موجب. في الحالة دي درجة البسط بواحد والمقام برضه يا جماعة بواحد. آخد بس المعامل فوق مع المعامل تحت، معامل أكبر حد مع معامل أكبر حد، يعني 8 على 4 هتساوي كام؟ هتساوي 2. سؤال 17. اف فانكشن اف اكس بتساوي الكلام ده، سين الليميت يا جماعة من ناحية اليمين. طب اليمين أعوض فين؟ اللي فيها أكبر منه. طالما قال لي يمين هاخد الأكبر منه يا جماعة ده. هعوض هنا بإكس بكام؟ باتنين. 2 تربيع ب4 زائد 2 في 2 4 برضه يا جماعة يدي هنا 8. based on the figure below. واللي هنا يا جماعة إيه؟ شوفوا السؤال. مين فيهم صح؟ the following true statement. أول واحدة بيقول لي if is continuous from the right at zero. من ناحية اليمين يا جماعة، من ناحية اليمين الدالة النهاية موجودة لكنها غير معرفة. هنا عدم تعريف. يبقى النهاية يا جماعة من الدالة من اليمين doesn't continuous. يبقى إيه الإجابة يا جماعة؟ طب اللي بعدها if is continuous at صفر. عند الصفر يا جماعة عشان تكون متصلة إيه المفروض يحصل؟ لازم النهاية اليمنى تساوي النهاية اليسرى تساوي قيمة الدالة. اليمنى النهاية اليمنى يا جماعة بواحد، اليسرى باتنين، ما يساويش بعض. إذا العبارة صحيحة. غلط قصدي، معلش أنا آسف، العبارة خطأ. رقم سي if is discontinuous from the left. من ناحية اليسار يا جماعة، من اليسار الدالة بتساوي اتنين والنهاية برضه بتساوي يا جماعة اتنين. يبقى كلامه غلط، هي متصلة من ناحية اليسار. طب بيقول لي في الآخر يا جماعة ليميت عند الإكس بيساوي صفر doesn't exist. فعلا يا جماعة النهاية غير موجودة كما صح. ليه؟ لأن النهاية اليمنى لا تساوي النهاية اليسرى، رغم إن النهاية اليمنى موجودة والنهاية اليسرى موجودة ولكنها غير غير متساوية. إذا النهاية هنا doesn't exist. ليميت واحد على إكس يا جماعة، إكس قرب من الما لا نهاية زي كده بالظبط. طبعا لما تيجي ترسم الرسمة دي عارفها دالة المقلوب يا جماعة عاملة كده بالظبط. قرب من محور واي هنا، نفس الشيء هنا يا جماعة، تقرب محور واي بمحور إكس زي كده. طب لما أقرب أنا من الموجب ما لا نهاية يا شباب، يعني ماشي كده ما لا نهاية كده، ده بالنسبة لها إيه؟ ده اللي هو هوريزونتال فيرتيكال. هوريزونتال معلش سيمبل، معلش أنا آسف، بتقرب من الصفر بس ما تنطبق عليه. ده الصفر يا جماعة، إكس واي بتساوي صفر. تمام؟ إذا هي هتساوي هنا صفر. طب لو من ناحية اليسار يا جماعة سالب ما لا نهاية برضه بتقرب من مين؟ من الصفر. سؤال 20. horizontal asymptote of the following graph يا جماعة، هم الرسمة دي الهوريزونتال فين؟ اللي هو الهوريزونتال اللي هو ده هوريزونتال يا جماعة. تمام كده. طبعا أي هوريزونتال اسمه إيه؟ اسمه واي. أي فيرتيكال اسمه إكس. هنا واي بتساوي سالب اتنين، اختارها واي بتساوي سالب اتنين. واللي based on the figure in question 20 ليميت لما إكس تقرب من الصفر يا جماعة يمين الصفر. يبقى كده الصفر فين؟ الصفر أهو من اليمين يا جماعة، من هنا فين راح الدالة؟ نازلة تحت إلى سالب ما لا نهاية يا شباب. أختار سالب ما لا نهاية. the function f x بتساوي لين 5 ناقص x is إيه يا جماعة؟ continuous on r. إمتى بتكون on r؟ لو هنا x بس فقط، لكن 5 ناقص x discontinuous يا جماعة. أنا أجيب continuous إمتى وخلاص. تمام كده. من مجال الدالة يا جماعة عند الدومين لازم يكون 5 ناقص x أكبر من الصفر بدون يساوي يا جماعة. خلي بالك إن الرسمة عندي بدون يساوي طلع هنا شوية. كل ما هو أكبر من الصفر. تمام كده. ده بالنسبة لها فيرتيكال أسمبلي غير يساوي يا جماعة، ما تطبق هنا أبدا. طب ودي إكس طرف التاني يبقى 5 أكبر من صفر من إكس معلش، أما نبدلها يبقى إكس أقل من كام؟ من 5. يبقى كل ما هو أقل من 5 يا جماعة، يعني من سالب ما لا نهاية إلى 5 مفتوحة من الطرفين يا شباب. دي هي كونتينوس هنا يا شباب. هنا نختار شوف فين كونتينوس أون 5 إلى ما لا نهاية. لأ
من سالب ما لا نهاية معنى 5 هي اللي صح، وأول من الطرفين. طبعا فوق هنا قال لي discontinuous، غلط، دي غلط، هي continuous من فوق. طب سؤال 23. ليميت يا جماعة 4 على إكس زائد ناقص 4 على الكلام ده، قال لي بتساوي كام؟ عايز قيمة الدالة. تمام كده؟ طبعا لو جيت تقسم منها هتلاقي دي 4 على صفر ناقص 4 على صفر، يعني ما لا نهاية ناقص، تبقى في الآخر ما لا نهاية ناقص ما لا نهاية يا جماعة. دي حالة إيه؟ عدم تعيين برضه، عدم تعيين. لازم أتصرف في شيء تاني أخلص من عدم التعيين ده يا جماعة. إزاي هنا؟ أنا هنا ممكن أوحد المقامات، أوحد المقامات. يعني هنا مثلا دي عبارة عن إيه؟ 4 على إكس طرح 4، آخد كده مشترك هنا هتلاقي إكس في إكس زائد 1، صح يا شباب؟ طب أوحد المقام هنا، أضرب فوق تحت في كام؟ في إكس زائد 1، أضرب ده بسط المقام في إكس زائد 1 يا جماعة، إكس زائد 1 يعني هتساوي ليميت، طبعا مش لازم أكتب الليميت ناقص الكلام. أما أضرب هنا يا جماعة تبقى 4 إكس زائد 4 وهنا 4. طبعا المقام كله كام من الآخر وخلاص، المقام كله إكس في إكس زائد 1. 4 ناقص 4 يا شباب هنا راح مع بعض، يتبقى إكس، إكس تروح مع مين؟ إكس راحت برضه مع الإكس، يتبقى لك في 4، يبقى ليميت 4 بس، وتحت طبعا إكس دي راحت مع الإكس دي، إكس زائد 1. عوض كده يا جماعة بإكس بصفر، يبقى 4 على 1 بتساوي كام؟ بتساوي 4. اختار إن شاء الله يكون السؤال واضح. ليميت بيقول لي إذا فانكشن إف إكس بتساوي الكلام ده discontinuous. طبعا يا جماعة غير متصلة إمتى؟ في حالة لما تكون غير معرفة. طب غير معرفة إمتى؟ لما المقام يساوي صفر. إيه اللي يخلي المقام يساوي صفر؟ لو إكس بتساوي سالب 7. لو مش عارف خد المقام وساويه أنت بصفر، وادي الطرف التاني بإشارة سالب، يبقى إكس هتساوي سالب كام؟ 7. عند إكس يعني بتساوي 7، الدالة غير معرفة. طالما غير معرفة عندها إذا هي discontinuous عندها يا جماعة. أختار سالب 7. الفيرتيكال اسمبلي يا جماعة عشان زي فولوينج جراف دون، الفيرتيكال طبعا ممكن يكون واحد أو أكتر. تمام كده؟ ده من هنا الفيرتيكال اللي هو ده، ده واحد هنا أهو، وهنا يا جماعة التاني زي كده عند سالب 2 موجب 2. طبعا أي فيرتيكال اسمه إكس، يبقى إكس بتساوي يا جماعة سالب 2 هنا فيرتيكال، إكس بتساوي برضه موجب 2 ده فيرتيكال، يبقى أختار إيه؟ إكس بتساوي موجب وسالب 2. خلي بالك تاني المرة التالتة، الفيرتيكال إكس بتساوي هوريزونتال واي بتساوي. سؤال صح وخطأ. ليميت لما إكس قرب من 3 جماعة من ناحية اليسار بتساوي 2، يبقى ليميت لما إكس قرب من 3 بتساوي 2 برضه. هل صح ولا غلط يا شباب؟ طبعا هو ممكن يكون صح، لكن هنا شرط غير كافي، غير كافي. امتى يا جماعة تكون دي بتساوي الاتنين فعلا؟ لما يكون كمان ليميت لما إكس تقرب من 3 يمين بتساوي 2 برضه، يعني لما تبقى النهاية اليمنى ب2 والنهاية اليسرى ب2، إذا نهاية الدالة بتساوي 2 في الحالة دي يا جماعة. لكن واحد بس منهم فقط شرط غير كافي، إن الدالة تساوي إيه؟ نهايتها تساوي 2. إذا خطأ، الإجابة خطأ. ليميت إكس تربيع في ساين 1 على إكس، لما أقعد أجمع إكس بتساوي صفر، صفر في أي حاجة بصفر، حط إكس بس بصفر هنا، مفيش داعي تعمل الباقي بصفر على طول. لما يجيلي يا جماعة دالة بولينوميال زي كده، باخد أعوض بس في أكبر حد عندك فقط، الحد الكبير ده يا جماعة هيبقى سالب ما لا نهاية أس 3. الأس فردي طلع الإشارة بره يا شباب، تبقى سالب إيه؟ سالب ما لا نهاية، نيجاتيف انفينيتي. هنا تعال مباشر، نحط إكس بسالب 1 يا شباب في 2، يبقى سالب 2 زائد سالب 1 تكعيب يا جماعة برضه بسالب 1 اللي هي أس فردي، إشارة بره، لكنها سالب 2 ناقص 1 بسالب كام؟ 3. if is continuous from the left
اد 3 يا جماعة such as مثلا يقول لي هنا لو الدالة متصلة من ناحية اليسار عندي 3 تمام وبتساوي كام؟ بتساوي 1 زين اف في 3 بتساوي كام؟ قال من اليسار صح؟ يبقى الدالة يا جماعة عند 3 دهيت لازم تكون بتساوي برضه 1 برضه. معنى كده ايه يا شباب؟ عشان تكون دالة متصلة لازم تكون دالة النهاية قيمة النهاية من اليسار بتساوي قيمة الدالة نفسها اف في 3 بس يا جماعة بتساويها تساوي بعضها ده الشرط الأساسي. واضح كده؟ إن شرط الاتصال طبعا شرط الكونتينووس إن النهاية اليمنى تساوي النهاية اليسرى تساوي قيمة الدالة كله يساوي بعض. هنا قال لي من اليسار بس من اليسار إذا النهاية من اليسار لازم تساوي قيمة الدالة بس فقط كده. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.